هاي خوي، ازرب ازرب، ما تبقاش. هاي استعجل، حجم لي شعري، الجيش دخلوا واجوا علينا. هي هي. قال نستعجل، خرب حظ المفخخ، خرب حظ ما عنده شبكة، خرب حظ المحكوم مؤبد. لك صار لكم 3 سنين معزليني، اول ما فتح تجوني تريدون تزينون وبلاش. هاي 20 واحد زينت قبلك حتى تفلتون. خلى زين الولد، خلى زينة. هي بس يا راجل، غصبا عليك تحجم لي شعري، غصبا عليك. لك يابا ازينكم والله زينكم، بس انتو راح يلقفوكم من ريحتكم، يعني لازم تخالفون الشريعة مال الولاية وتسبحون. اي تسبحون تسبحون. لا ونتدوش ونيفه ونتحمم، لها ما نقدرش ما نقدرش. والله لو سلمت نفسي إلى الجيش العراقي وقطعوني إربا إربا على أن أقف لحظة تحت الدوش ما وقفت. لك بابا والله هي بس بالبداية صعبة، بس بالبداية، بعدين تتعود. هسه واحد ربع ساعة بالمي ما يتحمل. صعيبة صعيبة يا أخوي صعيبة. أنا حاسب حسابي، راح أغير أشكالكم، محضر لكم دشاديش نسائية ومزيل شعر ومكياجات. أنت راح أطلعك هيفاء وهبي، روح طقيت انهزمت. أحسنت. أنت شطلعك؟ أنت هند صبري. طلعني أي حاجة، طلعني حتى لو كانت أحلام، أي حاجة. هم دقت هم دقت هم دقت. إجت هنا إجت هنا. استغفر الله جنان، استغفر الله جنان. لك هي مال صموم بلف، لك اخذوها المناطق كلها، اخذوها بعشيق، اخذوها وادي الصف، اخذوها وادي الفج، اخذوها حتى وادي الذئاب اخذوها. لحي بعد جنان لحي. لك ابو بكر البغدادي شرد وانت تلحين، ابو الاحمر التونسي فلت وانت تلحين، ابو جهاد السعودي اللي زم وانت تلحين، ابو بركان القطري فلس وانت تلحين، ابو قمله الافغاني سبح وانت تلحين، ابو كنافه النابلسي راح وانت تلحين. وقف، شكون هذا بربي يا ابو كنافه النابلسي؟ لا هذا حلويات، كان يجيب لكم حشيشه ما حشيشه. ليش هسه احتار بيك، احتار بذوله، لو الله خالق لي صابونه ولا هاي العيشة. ولم الصابونه؟ على الاقل كان لا شفتكم ولا شفتوني طول عمركم. استغفر الله للجنان، كافي الجنان الله يخليك. شنو هذا؟ جانا الجيش، ازرب ازرب ازرب. جنان جا الجيش، جنان والعالم جاي تريد تفلت الله يخليك. لو الله خالقني ميتاب ولا هاي العيشة. بربي قل لي عليش هذا ميتاب؟ على الاقل البس لي سيت ابيض شبختين انا بنيود.